نناقض اختطاف السيارة. سلطة الأمر الواقع، لأنه الاختطاف طبعا عمل مدان. نحن كمجلس وطني كجبهة السلام والحرية أبدينا موقفنا كمحلية ديريك. أيضا أي اعتقال أو أي اختطاف بحق أي عضو هي رسالة للجميع وليس منظمة سورية تستهدف. أطياف المجتمع القومية والسياسية، أشكر رفاقنا بالمجلس الوطني الكردي، أشكر رفاقنا بجبهة السلام والحرية، طبعا أشكر رفاقي كمان بالمنظمة الآثورية، رفاقنا بتيار الغد والتيار العربي المكونين للجبهة. بصراحة يعني جيد رفاقنا بالمجلس كثير عزيزة، ورفاقنا بالمجلس وقفوا يعني معي من يعني من اعلى الهرم، من اعلى القيادة بالمجلس، من اول دقيقة واول لحظة. اصدقائنا والنشطاء المدنيين والمستقلين الكرد والعرب والاشوريين السريان، يعني ما حدا قصر. انا كثير كثير انا اتشكر وقفتكم جنبي.